السلام عليكم، مرحبا بكم بقناة مطبخ قمر. نتمنى ان شاء الله راكم كاع بخير. اليوم جبت لكم العدس تاع الصيف. طبيعة الحال كل واحد كيفاش طيب العدس تاعو، هذه على طريقتي. ولا عجبكم الفيديو عليكم غير تواسيو جيم وشاركوا في القناة ليوصلكم جديد، ودروك ما نطولش عليكم باش نخليكم مع هذا الفيديو. هنايا عندي كمية تاع العدس كنت شللته عدة مرات ووسيت له كمية تاع الماء، وسيت هكذا في قدرة هاي فوق النار ودق نبدا ندوزن فيه. هنا عندي حبه بصله كبيره وعندي 3 سنات تاع الثوم، هكذا نرمي في هذيك القدره تاعي. وطبيعه الحال قلت لكم هنايا الماء راه سخون. وهنايا عندي كميه تاع القزبر يعني حشيش وشويه تاع النعناع. هذا هو العدس تاع الصيف هكذا. وهنايا نواسي 3 مغارف كبار تاع الزيت، 3 مغارف كبار هكذا تاع الزيت. نحرك هكذا، نحرك العدس تاعي هو راه فوق النار هكذا. وهنايا عندي مغرفه كبيره تاع طوماطيش كونسونطري، شويه فلفل كحل وشويه عكري الحمراء. انا طبيعه الحال يحب يدير الحر ينجم يدير هكذا. وهنايا عندي حبه فلفل طرشي هكذا صحيحه، ما تقطعوهاش هكذا كما راكم تشوفوا، رميتها هكذا على القدره. وهنايا كان عندي صلصه تاع طوماطيش، نتوما ما عندكمش ماشي مشكل، واسيو 2 ولا 3 طوماطيش حمراء تكون طيبه، نحيولا القشره وغابيوها هكذا. ولا صلصه واجده طبيعه الحال كل واحد وكيفاش عنده على طريقته. هنايا كنت هكذا كما راكم تشوفوا نغطيه ونخليه يطيب على النار تكون متوسطه، ونخليه يطيب العدس تاعي. من داك نحكم المغرفه ونحرك العدس، خاطر راه هذا العدس تاع دروك يطيب بالخف. من داك نحركوه باش ما يحبطش القاع القدره، خاطر العدس ولا نحرق راه يمد الريحه ماشي منينه وما ينتكلش. ها كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما طاب لي العدس راكم تشوفوا المرقه تلبات لي. هنا واش نواسي في الاخير باش نواسي كميه تاع الملح. طبيعه الحال كل واحد يرمي الملح على حسب القدره تاعو. ولا العدس تاعي راه واجد هكذا. هنا ولا خصكم الماء تنجموا تواسيو ما سخون، هنا ما زدتلوش. وهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما طاب لي خليته في القدره وسقيته في صحن التقديم، يجي بنين وخفيف. والانسان ينوع يدير بطاطا شلاضه ولا اي حاجه، يقلي فلفل هو راه ياكل العدس بمذاق رائع. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه اللي وسيتها لكم اليوم وتنال اعجابكم. عليا اللي نقول لكم خليتكم على خير في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.